لو ما بتعرفيش تعملي فطير، تعالي هقولك على طريقة فطير سهلة قوي قوي. وعندي طريقتين حلوين قوي قوي، اختاري منهم الطريقة اللي تريحك او الاسهل ليكي. المهم ان انتي تاكلي فطير مشلتت تحفة بطعم الزبدة والقشطة ومورق وخطير. تابعوني لاخر الفيديو، وما تنسوش الاشتراك في القناة، ما تنسوش اللايك والكومنت عشان اعرف رأيكم. ويلا بينا نبتدي. عندي نص كيلو دقيق، هنخله الاول كويس قوي. اهم حاجه نخل الدقيق ده مهم جدا. انا هعمل نص كيلو دقيق لفطيره، وفي كمان نص كيلو تاني لفطيره تانية. هعجنهم على مرتين، بس انا هوريكم الاول طريقه العجن، والتانية مش مشكله، انا عندي العجينه بتاعتها جاهزه. بس عشان تشوفوا طريقه العجن ازاي، بحط معلقه نص معلقه ملح صغيره ومعلقتين سكر كبار، واقلبهم كويس قوي، وابتدي احطهم في العجانه. طبعا انت لو ما شاء الله يعني الواحد لو صحته كويسه يقعد يعجن فيها بقى لمده 10 دقايق ربع ساعه لحد ما تتعجن كويس قوي. بس انا بعملها بالعجانه اسهل لي واريح لي، طالما العجانه عندي فبريح نفسي. بحط الميه حبه بحبه، ما بحطش كميه ميه مره واحده لحد ما تتعجن، لان كل دقيق له كميه ميه معينه بيحتاجها. فانا بدقيت احط الميه حبه حبه كده، وافضل اضرب فيها كده لمده 10 دقايق لحد ما تتعجن كويس. لقيتها محتاجه شويه ميه بزودها، مش محتاجه خلاص. في اخر ال10 دقايق بحط لها معلقتين 3 زيت علشان العجينه تطرى معايا، واعرف اشكلها وتمط معايا. طبعا انا بطلعها بمسح ايدي شويه زيت عشان اعرف امسك العجينه، لان هي بتبقى لينه قوي. وبمسح الطبق اللي انا هحط فيه العجينه برضو بشويه زيت، وابتدي ادورها كده بايدي بحيث تبقى على شكل ايه، كوره. طبعا شايفين العجينه لينه ازاي وبتمط معايا. معنى ان هي بتمط كده زي اللبانه كأن هي عجينه ناجحه 100% للفطير، وان هي اتخدمت كويس واتضربت كويس في الخلاط او اتعجنت كويس. بسيبها ترتاح ربع ساعه، وبعد ربع ساعه ابتدي اخدها اشكلها. دي للطريقه الاولانيه، ركزوا معايا، دي الطريقه الاولانيه. باخد العجينه الاول بشكلها بالطريقه دي. بصوا بتمط ازاي، حلوه قوي قوي وناجحه جدا. بقطعها كده على هيئه كور. شوفوا انتوا عايزين تعملوها كام رقة، هي المفروض تبقى 10 رقات 15 رقة، علشان تبقى حلوة وتخينة كده ومليانة رقات وكده وجميلة. فأنا بقطعها حوالي 10 رقات 15 رقة على قد العجينة ما تديني، عشان كل ما كانت أتخن تبقى أحلى. أما بتبقى رقيقة قوي بتنشف معانا في الفرن. دلوقتي أنا قطعتها هي كور على قد الرقات اللي أنا عايزاها. هغطيها واسيبها ترتاح برضو ربع ساعة. كل ما سبتوها ترتاح اكتر، كل ما تعرفوا تفردوها احسن من غير ما تتقطع معاكم. طبعا الناس كلها او الفلاحين كلهم بيفردوها بايديهم، انا لما بفردها بايدي بتتقطع. وانتي لو واحده مبتدئه في عمل الفطير وفردتيها بايدك هتتقطع معاكي. انما الطريقه بتاعه الخشبه دي اللي انا بفرد بيها، او النشابه دي اللي انا بفرد بيها، بتتفرد بيها بحيث ما تتقطعش خالص. انا بمسح الارضيه اللي انا بفرد عليها زيت، وبحط عليها كمان شوية زيت، وبفرد بالراحة خالص، لان انا لو فردتها والخشبة اتزحلقت على العجينة بتقطعها وبتعمل لها فتحات ودوائر، يبقى شكلها مش حلو. بص طبعا كل ما بتفرديها بتحسي ان هي رقيقة جدا وشفافة لدرجة الخطوط اللي تحت دي باينة. كل ما كانت رقيقة كده كانت احلى. باخدها احطها كده رقات فوق بعضها كده تماما، وبحط بين كل رقه ورقه مسحه زبده. انا حاطه زبده على سمنه على زيت، وممكن تحطوا كمان شويه قشطه والله. واي دقيق انا بستعمله، لدرجه انا ده دقيق التموين، يعني مش بفرق خالص بين اي دقيق في عمل الفطير. كده انا عملت كل الرقات، بلمها بالطريقه دي واقلبها واسيبها شويه برضو ترتاح تاني علشان اعرف افردها، لان انا لو فردتها دلوقتي كل ما افردها هتلم معايا. فعشان افردها وما تلمش وتبقى مرتاحه، بصوا كده انا بفردها بالطريقه دي.
بمسح الوش طبعا بشويه زبده او سمنه بلدي او سمنه، اي نوع سمنه عندك افرجيها بيها، وكتري السمنه، لان السمنه كل ما تكتر كل ما الفطيره تبقى طريه. وما تزوديش الزيت لان الزيت بينشفها. بص انا بفرد بالطريقه دي، ما لمتش خالص اهي معايا، واتفردت على قد الصينيه. بمسح الوش بشويه قشطه كده عشان تديها طراوه وتبقى حلوه قوي. وادخلها على فرن حامي قوي. كل ما كان الفرن حامي كان احسن، عشان اول ما هتدخليها الفرن هتلاقيها قبت كده وعليت، معنى كده ان الفطيره ناجحه وزي الفل. وبتقعد في الفرن بالظبط 10 دقايق 12 دقيقه بالكتير. لو محمرش وشها تيجي عليها الشوايه دقيقتين بالظبط. بصوا كده اول ما حطيتها عليت، معنى كده ان هي ناجحه وزي الفل. اول ما بطلعها وهي سخنه بمسح وشها بشويه زبده او سمنه، وبمسح وشها كمان بقشطه عشان الوش ما يبقاش ناشف ويبقى طري. واغطيها كويس قوي بكيس نايلون، وبعدين قماشه او ورق فويل، واسيبها متغطيه كده نص ساعه. الاقيها طريت بعد كده وبقت زي الفل، لان انتوا لو سبتوها كده في الهواء هتنشف، مش هتبقى حلوه، محدش هيعرف ياكلها ومحدش هيحبها. بغطيها بقى كده بكيس نايلون، ممكن اغطيها كمان بورق فويل وقماشه كده حلوه او فوطه نظيفه، واسيبها نص ساعه. هتبقى احلى فطير هتاكلوه. دي الطريقه الاولانيه. عايزين نشوف الطريقه التانيه برضو الاسهل ليكم اعملوها. كده انا غطيتها اهو. هسيبها بقى شويه كده على جنب، ونبتدي نشوف الطريقه التانيه هنعمل فيها ايه. ادي حته العجينه اللي عندي التانيه. بتمط ما شاء الله، لان هي ارتاحت كويس قوي، بقت عامله زي اللبانه كده تحفه. هبتدي افردها كلها مره واحده. انا حطيت شويه قشطه على السمنه والزبده، سمنه بلدي سمنه نباتي، اي سمنه عندك واي نوع دقيق عندك هيعمل الفطير، مفيش اي مشكله. الفطير ما بيدقش مع حد. هفرد العجينه كلها كده مره واحده كده بحيث تبقى رقيقه، وابتدي امسح العجينه كلها بالزبده والقشطه والسمنه اللي انا عاملاها، والف كده رول بالراحه خالص كده، الفها بالطريقه دي. سهله جدا جدا، واي حد مبتدئ ما بيعرفش يعمل فطير ونفسه ياكل فطير يعمله بالطريقه دي. هسيبها ترتاح برضو ربع ساعه، وبعد شويه اخدها افردها بالطريقه دي. ابططها كده وامسح مسحه سمنه على الحته اللي انا بططتها واتني عليها تاني، واكمل فرد لحد الاخر. افضل اتني كده وافرد لحد الاخر، وكل حته فردتها بدهنها زبده او سمنه، الماده الدهنيه اللي عندي اللي جاهزه اللي انا مجهزاها. طبعا طريقه سهله جدا، اي حد ممكن يعملها ما فيهاش اي مشكله. هنتني كمان تانية، وبعدين نتني عليها كمان تانية، افردها كده قوي على قد ما اقدر. اخدها بعد كده احطها في الصينيه واسيبها ترتاح برضو شويه ربع ساعه زي ما هي كده بالمنظر ده. طبعا الصينيه مدهونه سمنه قبل ما احطها فيها. بعد ما بترتاح ببتدي افردها برضو على هيئه دايره املى بيها الصينيه بالطريقه دي. امسح ايدي بالسمنه وادهن وافرد.
واحاول ادورها بالشكل ده عشان تبقى شكلها مدور وجميل. افردها بقى في الصينيه كلها عشان تملى الصينيه وتبقى شكلها مدور، واحطها في الفرن. بصوا بقى قبت وعليت اهي. طبعا هدهنها برضو زبده او سمنه او قشطه على الوش، واغطيها بنفس الطريقه عشان تطلع طريه وجميله. بصوا بقى الجمال بعد نص ساعه ما بردت شويه. ابتدي اطلعها بقى دلوقتي طريه وجميله جدا. وادي اللي على الوش وادي اللي تحت كمان اهي، الطريقه الاولانيه والطريقه التانيه. الاولانيه طبعا ارق شويه، التانيه كانت تخينه شويه عشان فيها حوالي 15 رقه. نشوف بقى اللي تحت اللي احنا عملناها، اللي هي رقات كتير فوق بعضها حوالي 15 رقه. طبعا هي ادخن من اللي فوق لان هي رقات كتير. بصوا بقى دي تحفه تحفه تحفه، جميله جدا وطريه جدا ورقاته رقيقه قوي قوي قوي، وطري كده ولذيذ وريحته ونكهه وطعم مفيش بعد كده. ولونه من فوق زي من تحت، اللون كله لون احمر جميل ومغري جدا للاكل. شايفين الورق والجمال؟ والف هنا عليكم.